اول حاجه بتبدا عند المنتج والعرض. لازم يكون المنتج بتاعك قوي وسعره منافس، ولازم يكون عندك عرض قوي جذاب للجمهور. لو العرض بتاعك مش قوي والمنتج مش قوي، مفيش اي حمله ممكن تنجحه. بعد كده لازم تركز على المحتوى اللي انت هتستعمله في الحمله الاعلانيه. دلوقتي من اكتر انواع المحتوى اللي ناجحه هي محتوى الفيديو، ومش هقول لك اليو جي سي او اليوزر جنريتد كونتنت، وده المحتوى اللي احنا كلنا بنسمع عنه دلوقتي. هقول لك على نوع تاني وهو حاجه اسمها الفاوندر ستوري. امسك الموبايل بتاعك، حطه، ظبط الاضاءه بتاعتك، واطلع اتكلم عن قصه المنتج بتاعك، قصه الخدمه اللي انت بتعملها. اشرح للناس انت ليه عملت المنتج ده وليه انت بدات الشركه دي. الناس دلوقتي بتحب تشوف اشخاص قدامها. ركز على شرح مميزات المنتج بتاعك. الفيديو ده هيكون من اقوى الحاجات اللي انت ممكن تعملها. بعد كده ابدا اعمل فيديوز بفويس اوفر، بتعمل فيها انبوكسنج للمنتج بتاعك او بتشرح فيها بس خصائص المنتج، مع كول اوتس او كلمات بتظهر على الفيديو بتبين لك المميزات اللي انت بتتكلم عليها. ده نوع من انواع المحتوى اللي قوي جدا. النوع الثاني وهو الصور، صور للمنتج على الطبيعه. صور منتجك على الطبيعه، بلاش الصور اللي فيها اديت كتير واللي مصروف عليها كتير. الصور اللي على الطبيعه من اقوى انواع المحتوى اللي بتنجح. دلوقتي انت بقى عندك منتج قوي وعرض قوي ومعاك محتوى قوي.